الحجرة ديال عوني. الحجرة العون اللي بيرها كتشوفوا الحجرة هذه هي اللي كتكون التقليب هذا الشيء. هي هذيك الصحة والراحة. خوتنا خواتاتنا وليداتنا، الله يجعل كل شيء يكون بخير وعلى خير في هذا النهار تاع اليوم. كما كتشاهدوا انا راه كاين هذه الشبكه، كنجرب في الشبكه الاخرى على الله تبارك وتعالى، فالله يكون فيها شي خير ان شاء الله. المهم يطلع فيها تقريبا في هذا النص، فحنا غنشدوها نصوروها لكم ان شاء الله. معنا كنجمع دابا غنصوروا البركه اللي طلعت فيها، نوريوها لكم ان شاء الله بحول الله. انا خدام دابا كندير الشبكه وكنصور لكم مع عزيزي كيصور خدام. المهم تابعوا الفيديو ان شاء الله، وانا نصور لكم الشبكه هي كتطلع ان شاء الله. نصور لكم. دابا كنصور لكم داكشي وخاطر الصداع ما كاينش، كيسمعوا الدراري كيقولوا خويا الله يمشي لك الله يجازيكم. عاود البارح كانت
الحجره ديال عوني الحجره طالعوا من ولا بيرها كتشوفوا الحجره هذه هي اللي كتكون التقليب هذا الشيء. بارك ديك لا كبير ما يا اخويا بزاف مع الحجره ها هو شي هي كما كان المجاهدين حنا كنحلوا بالحجره كانت الشبكه كينيا ولا كينيا سر يا هذيك الصحة والراحة تبارك الله عليكم. كما كتشوفوا الحجره راه طلعت سافروا منها. غنوريكم هاد البلاكه اللي طلعت. ديالو دراري الشبكه كما هو دابا راه صورت لكم صورت من الفاصل عاود كملت هنا ديك البركه اللي طلعت
ونتمنى كل شيء يكون على خير وبخير ان شاء الله. هما خدامين باقي كيجربوا في الباطو ديال الشبكه اللي كيطلع الباطو ديال هذاك كان ديك البركه ديك العود اللي طلع فيها راه هو هذاك الله يجزع البركه. ونتمنى كل شيء يكون على خير وبخير ان شاء الله. ثاني غنكالوهم غلطنا ثاني ان شاء الله راه شي حاجه ان شاء الله. ونتمنى كل شيء يكون على خير وبخير وما تنساوش ديما اشتراك في القناه. تحيه للناس وغادا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن وتحيه للصحاب المساكين اللي يصوتوا فينا واللي كيديروا التعليقات المساكين. ونتمنى واحد الفيديو غيكون فيه تحيه للاصدقاء ديالنا ان شاء الله كلنا. وخلوا لي خروجكم الله يعاونكم ومع السلامه.